أسوأ كابوس ممكن أنت كوالد تعيشه وقت بتتفقد طفلك بنص الليل وما بيكون بغرفته. قلبك ببلش يخفق وبتنتقل لحالة من الذعر والقلق وميت خيال وسؤال بيخطر على بالك. إذا طفلك هرب أو هدد إنه هو يهرب، أو أنت كنت تخاف إنه طفلك يهرب من البيت، بهذا الفيديو بدي أحكي أسباب هروب الأطفال سواء كانوا ذكور أم إناث، والطرق اللي ممكن توقفهم، وكيف تتعامل أنت مع هذا التصرف اللي بيستخدمه طفلك كمهارة خاطئة في حل مشكلاته ضد القواعد والحدود الموجودة بالبيت. بس تابعني وخليك معي. السلام عليكم، مرحبا، أهلا وسهلا فيكم جميع. صدقني يمكن لأي طفل إنه هو يهرب إذا كان عايش تحت ضغط كافي وعنده وقت وشاف الظروف مناسبة. هذا الهروب بيحتاج القدرة والاستعداد والفرصة. الفرصة والقدرة بشكل عام بتكون موجودة، بس الاستعداد بيتطور بوجود أسباب مثل موقف مرهق عم بيمر فيه طفلك، أو خوف من عواقب شيء ما هو فعله، أو نوع من أنواع فرض السيطرة والسلطة، أو عنده مشكلة بالمدرسة. الفكرة انه الطفل بيرسم بخياله صورة رومانسية للحياة في الشارع، وبيشوفها على انها مغامرة او مفتاح لحريته. مشاعر الفشل اكيد وشو بينتج عنها من خوف وغضب بتكون سبب للهروب من البيت غالبا. طفلك ممكن يتعب من مشاكله وخاصة الدراسية، وما بيقدر يفهم هاي المشاكل او يحلها او يستخدم طرق مختلفة لحلها، فبيفضل الهرب عن مواجهتها. بمعنى وقت طفلك ما عنده مهارات جيدة وجديدة ونافعة لحل المشكلات، بيشوف الهروب حل، بيشوف الموضوع اما ابيض او اسود، والهروب بيكون لعدم مواجهة شيء ما، او حتى هو يهرب من مشاعر ما عم بيعرف هو يتعامل معها. طفلك وقت بيهرب من البيت بتكون خلصت كل مهارات حل المشكلات عنده، والهروب حل مباشر للتخلص من كل هاي المشاكل. في نقطة لازم نميزها بين وقت طفلك بيهرب من البيت بعد ما يصير شيء ما وبيكون لفترة مؤقتة بعيد. هون هذا الهروب هو عرضي مؤقت، بيكون بهالحالة هو عم بيحاول يتجنب بعض المواقف اللي فيها إذلال أو إحراج. على سبيل المثال انكشف إنه هو غش بالمدرسة وخاف من مواجهتك. النوع الثاني هو الهروب الدائم والمستمر والمتكرر بغرض فرض السيطرة أو التلاعب بمشاعرك أو التهديد دائما بهذا التصرف. مثلا بيقول لك أنا إذا قلت لي اعمل هيك بدي أهرب، وهون بيعرف أنت مقدار قلقك، وللأسف أنت بتبدأ بتساوم وبتفاوض مع طفلك لأنه هذا التصرف بخوفك. واعرف انه هذا التصرف بيعطي ابنك قوة عليك وعلى اخوته، وخاصة وقت انت كوالد تستسلم. بمعنى طفلك دربك وهيئك انت كوالد تتعلم ما تقول له روح على غرفتك لانك بتخاف يهددك بالهرب. لاحظ معي، اذا طفلك دائما بيهدد بالهرب، هو ما عم بيهرب مشان مشكلة واحدة، وانما هو هاي مهارته الرئيسية بحل مشكلاته وتجنب اي مساءلة. انت ممكن تتساءل، ما في علامات حقيقية قوية سريعة بتدل على انه الطفل انه هو عم بيخطط انه هو يهرب؟ بحب اقول لك علامات واضحة ما في، بس ولكن انت ممكن تلاحظ تصرفات سرية، عم بيجمع مصاري، عم بتختفي اشياء ثمينة من البيت مثل الذهب، عم بيقترض اموال من الاقارب او الناس اللي حواليكم. وهاي الملاحظات وقف عندها وبحاث عن سببها، وهيك تكتشف اي امر خطير قبل ما يصير. مو بس الهرب، ممكن هو يكون عم بيخطط يشتري ممنوعات. اهم شيء تعلم طفلك حل مشكلاته، بمعنى اسأله كيف ممكن نحل هاي المشكلة بشكل او بطريقة تانية، او شو هي طرق التعامل مع هاي المشكلة، وقل له والله انا حبيت هاي الطريقة، وامدحه وقت هو بيساوي شيء ايجابي. حبك لطفلك الغير مشروط بيبعث رسائل واضحة ومفهومة له انه لا بأس من ارتكاب الاخطاء، في امان، بس ولكن لا تكرر نفس الخطأ. والطريقة يلي نحن بنتعامل فيها مع الاخطاء بالبيت هي من خلال مواجهتها وحلها. درب نفسك انه تتواصل مع طفلك بشكل دائم، واسأله عن حاله واذا كان بحاجة لاي مساعدة من غير ما يطلب. كرر عدة مرات هذا الشيء بدون سبب، روح على غرفته ودق الباب عليه وتواصل معه. هو بيعرف بهاي الحالة انك مهتم، حتى اذا انت كنت برا البيت بالشغل ورجعت تعبان ما رح تخسر شيء. هي عبارة عن
ثواني وسؤال وجواب. اتأكد انه رسالتك الموجهة لطفلك وصلت، بمعنى قل له اذا فشلت وقررت تهرب لا تتردد وترجع للبيت ورح نحكي مع بعض. واذا قال لك عن شو بدنا نحكي، قل له بنحكي كيف نتساعد بحل المشاكل بشكل وبطرق مختلفة. واذا هرب خيره او خبره الهرب انه ما رح يحل مشاكله، ولازم كمان يتحمل مسؤولية نفسه. وحتى اذا هرب المشاكل بعدها ما انحلت وبعدها موجودة، وخبره اذا هربت انا ممكن ما اقدر امنعك اكيد، لكن بعيد علي انا صعب كتير علي انه انا احميك، وهيك بتزيد المشاكل وبتعرض حالك للخطر، وما بعتقد الامر بيستحق كل هاي المخاطرة. إذا شعرت أنه طفلك على وشك أنه هو يهرب بعد حدث كبير، اطلب منه الهدوء وخليه يقعد 5 دقايق بغرفة المعيشة، بالصالون، بالمطبخ، وبعدها بدل ما أنه تسأله ليش أنت متضايق، اسأله شو صار وشو صار معك بالضبط حتى قررت تترك البيت. وبعد ما يخبرك قل له أنه أنت يا ابني تعاملت مع هاي المواقف من قبل، وهذا طبيعي التعرض له، وأنا بعرف إنك أنت قادر تتغلب على هاي المواقف، وإذا أخطأت هاي مو نهاية العالم، واجه شو بتقدر بتواجه ونحن بنكمل مع بعضنا. بالنهاية أنا بحب أقول طفلك بيهرب من المشاكل يلي ما بيقدر يعالجها، وهو بيشوف الهرب هو عبارة عن وسيلة للشعور بالقوة والاستقلالية، لكن ما بيعرف إنه هو شعور زائف وما بيقدر هو يهتم بنفسه بالشارع. لذلك تعليمه حل مشاكله بعدة طرق حيتمكن هو من مواجهتها يلي بيهرب منها، وهذا هو الدرس الحياة الحاسم. فمشان هيك مشتركي قناتي الكرام، إذا عندكم أسئلة أو استفسارات متعلقة بموضوع الفيديو اكتبوها إلي أسفل هذا الفيديو بخانة التعليقات، وشارك الفيديو مع المهتمين وخليني كمان أعرف آرائهم. وإلى لقاء قريب بفيديو جديد إن شاء الله تعالى. تحياتي لكم جميع، سلام.